السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc في هاد لا فيديو غنشرح la fonctionnalité ديال comment ajouter un test, يعني un quiz sous forme de QCM, يعني de questions fermes ou la question ouverte. Donc غادي باش نزيد un test, donc غادي كنكليكي على ajouter une activité ou une ressource. Donc هنا كاين عندي إلى هبط لتحت donc كاين test يعني donc كنكليكي على ajouter. Donc le test, donc c'est نعطيه واحد الاسم. Donc par exemple le test de validation des connaissances. Donc يمكن لي نعطيه une description, un test de validation de connaissances de grammaire, par exemple grammaire. كليك على afficher la description donc باش كتبان comme orientation التلميذ. donc من بعد كيمكن ليا نقول بانه هاد لو تيست بغيتو مثلا يمكن التلاميذ انهم يجاوبوا عليه ابتداء من واحد التاريخ وينتهي في واحد التاريخ. donc الا كوشيت مثلا اكتيفي donc هاد لو تيست ما يمكن مثلا التلاميذ ما غيبان لهم حتى لو 14 افريل à minuit, يعني لو 14 افريل عاد غيبان لهم هاد لو تيست وغادي يحبس مثلا في لو 16 افريل باغ اكزومبل à 21h. دونك بالنسبه لهاد لو كا هذا دونك من بعد عندي لا بوسيبيليتي دو فيكسي ان طون. دونك ملي كيدخل التلميذ يبدا يجاوب على دوك لي كيسيون كيمكن ليا نفيكسي واحد لو طون يعني اللي ما خصوش يفوتو التلميذ. دونك باش كنفيكسي دونك باش كنفيكسي هاد الوقت دونك كندير اكتيفي وكيمكن ليا نسبيسيفي يا اما اون سيمين اون جور اون اور اون مينوت اون سكوند. باغ ديفو سي اون مينوت باغ اكزومبل غنقول دي مينوت. كيسولني لو سيستيم تيقول لي الا التلميذ ما كملش او بو ديال هذيك دي مينوت واش دونك سي اوتوماتيكمون انفويي سي لو كا جينيرالمون يعني لا طونطاتيف اون فوا كيسالي داك الوقت يعني كنصيفط لو تيست افيك لي كيسيون اللي ديجا جاوب عليهم. بالنسبه لا نوت يعني كنقول له يعني واش كاينه كاتيجوري واحد لا نوت بور باسي يعني باش كنافيشيو له في الاخر واش داز ليكزامان ولا لا. مثلا خصو يجيب على الاقل 5 sur 10 مثلا 5 غنكتب 5 هنايا باغ اكزومبل. هنايا كيمكن ليا نسبيسيفي لو نومبر دو طونطاتيف يعني داك التلميذ شحال عنده من مره الحق يدوز هاد لو تيست واش مره واحده واش جوج مرات ايتترا. دونك مثلا كيمكن ليا ندير دو فوا وهنايا كيقول لي لا ميثود ديفالواسيون يعني التلميذ مثلا الا دوز هاد التيست جوج مرات واش غنحسب له على نقطه يعني دوزها جوج مرات مره جاب 8 مره جاب 5 يعني غناخذ 8. لا نوت موين يعني غنجمع دوك النقاط بجوج ونخرج لا موين او لا نوت ديال لا بروميير طونطاتيف او لا نوت ديال لا ديرنيير طونطاتيف. جينيرالمون سي لا نوت لا بلو هوت ولا لا موين. بالنسبه لا ميزون باج تنقول واش نافيشي للتلميذ سؤال واحد في الصفحه ومن بعد كيدير سويفون باش يدوز السؤال اللي من موراه ولا دو كيستيون ايتترا. من بعد يعني عندي بليزيور اوتر يعني شون ولكن لي بلوز امبورطون هما هادو اللي شفنا. دونك غادي ندوز من بعد راه نقدر اللي عنده شي سؤال يعني بوغ بوكو بلو ديتايي ولا هذا راه ما كاينش مشكل. دونك اوريجستري افيشي دونك كنافيشي لو تيست ديالي تيعطيني هنا ان ريزومي تيعطيني السميه ديال التيست اللي درت كيعطيني لو كومونتير اللي درت على داك لو تيست لا ديسكريبسيون ديالو كيقول لي هاد لو تيست راه اوتوريزي دو فوا لو طون دو ديسپونيبيليتي دي مينوت و لا ميثود ديفالواسيون سي لا نوت لا بلو هوت. دونك هنا وتيقول لي راه اوكين كيسيون نا ايتي اجوتي ا سو كور. دونك عندي دو ميثود دو كيسيون دو ميثود بوغ اليمونتي لو تيست ديالي اون كيسيون. يا اما كتكون عندي ديجا اون بانك دو كيسيون يا اما هنا كنزيد دي كيسيون اللي هما فالابل هاد لو تيست. هي يستحسن انه يعني دون ان دوزيام طون انه الانسان يكون عنده اون بانك دو كيسيون. علاش؟ لانه اون بانك دو كيسيون كيمكن ليا نخدمها في بليزيور تيست. كيمكن ليا نصاوب واحد لا بانك دو كيسيون فيها مثلا واحد 50 سؤال ومن بعد ملي كنبدا نمشي نكريي لي تيست ديالي كنبدا جو في ابيل دوك لي كيسيون غير من لا بانك دو كيسيون ديالي. اما ملي كنكريي ان كيسيون ديريكتومون في ان تيست il n'est valable il n'est visible que dans le test où je l'ai créé. دونك باش نزيد لي كيسيون ديالي هنايا في هاد لو تيست كندير موديفي لو تيست. دونك هنايا تيبان ليا لا نوت ماكسيمال يعني لا نوت باغ ديفو هي 10 ديال هاد لو تيست كيمكن ليا نبدلها ونكليكي على انغيستري. دونك هنايا كنكليكي على هاد اجوتي باش نزيد اون كيسيون. دونك الا هذيك القضيه اللي درت لها ديال لا بانك دو كيسيون هي هنا الا كانوا عندي ديجا لي كيسيون كاينين في اون بانك دو كيسيون. دونك هذه غنطرق لها من بعد في شي فيديو اخر. دابا غنمشي بالطريقه ديال اجوتي دي كيسيون ديريكتومون في لو تيست. دونك هنا ملي كندير اجوتي اون كيسيون عطيني فريمون tous les cas possibles de questions يعني tout type de questions كاين choix multiple
يعني يمكن لي نختار ان اليمون ولا بليزيور اليمون. كاين فري او فو خطا صحيح، كاين راباتريمون، كاين ريبونس كورت. يعني مثلا طلبت من واحد التلميذ يعني غيعطيني لو تيتر ديال ان تكست مثلا يعني فيه اون ريبونس فريمون كورت. نيميريك يعني التلميذ خصو يدخل واحد الرقم. كومبوزيسيون يعني بحال ان شون ليبر، يعني كيمكن التلميذ انه يدخل فيه مثلا كاين واحد السؤال اللي هو مفتوح اون كيسيون اوفيرت اي دونك خصو يكتب فريمون وكيمكن ليا ليميتيلو. ولكن بالنسبه لهاد لي كومبوزيسيون لو بروف ما كتكونش لا كوريكسيون في لو تيست اوتوماتيك، يعني لو بروف هو اللي خصو يدخل ويصححها. كاين ا باتريمون الياتوار ا ريبونس كورت، كالكولي ا شوا مولتيبل etc etc. كاين فريمون ديفيرون تيب دو كيستيون. وراه فين ما كنكليك على ان كيستيون راه كيعطيني هنا لا ديسكريبسيون. مثلا الا مشيت للكالكولي راه تيعطيني لي كيستيون كالكولي سون دي كيستيون نوميريك دون لي nombres sont tirés aléatoirement d'un jeu de données lorsque le texte est effectué. دونك فريمون كاين تو لي تيب وفين ما كنكليك على ان تيب راه كيعطيني يعني لا ديسكريبسيون ديالو. دونك غنبدا بلو بروميير اكزومبل، غنبدا بلا كيستيون ا شوا مولتيبل. دونك كنكليك على اجوتي، كنعطي واحد الاسم يعني لذاك السؤال ديالي. هاد لو نون il est valable que pour le prof، يعني غير باش كيعقل على داك لا كيستيون. مثلا كيستيون 1 شوا مولتيبل. هادو سي دي نون اللي كيديرهم الاستاذ، مثلا السؤال رقم 1 السؤال رقم 2 ايتترا. هنا لو تكست لا كيستيون مثلا غنقول له quelles sont les villes du Maroc parmi la liste ci-dessous par exemple. دونك هذه هي لا كيسيون ديالي. ولتحت غنجي وغنقول له واش لا نوت ديال هاد لا كيسيون بار ديفو راه 1. كيمكن ليا نقول مثلا هاد لا كيسيون راه على 3 يعني عندها 3 النقاط. دونك هنايا كنجي كنقول واش هاد السؤال هذا غندير فيه جواب واحد اللي صحيح ولا غندير بليزيور كيسيون بليزيور ريبونس يعني كوريكت. كيمكن ليا ندير بزاف، يعني كنقول له الا كان عندي غير واحد يعني راه كندير واحد، الا كانوا عندي بزاف كندير بزاف. انا في لو كا ديالي غندير بزاف. هنا كنقول له كيفاش بغيت نسمي الاجوبه ديالي، يعني هذوك ريبونس نيميرو 1 ريبونس نيميرو 2 ريبونس نيميرو 3 واش بغيت نسميهم ب ا مينيسكول ولا ب ا بي سي ماجيسكول ايتترا. دونك مثلا غندير 1 2 3. كنجي هنا كندير لا بروميير ريبونس مثلا كنقول داكار، يعني داكار سي اون ريبونس فوس يعني كنخليها اوكان. وكنقول كيمكن ليا ندير ان فيدباك سي فاكولتاتيف مي يمكن ليا نديرو. كنقول له داكار سي لا كابيتال دو سينيغال. كيمكن ليا نقول له كازابلانكا هنايا كازابلانكا. كيمكن ليا نقول له هنايا مثلا ابيجان. كيمكن ليا نقول له غابا. دونك هنا كنجي من بعد خصني نقول هاد لي ريبونس كوريكت. دابا عندي جوج هنايا، دونك خاصني الا جاوب التلميذ على وحده فيهم خصو 50%. دونك الا كانت غير وحده راه كندير 100%، كون كانت غير كازا بوحده اللي صحيحه غندير 100%. ولكن انا عندي كازا مربوط بجوج صحاح، دونك غندير 50% بور كازا وغندير 50% بور غابا. فوالا. كيمكن ليا نزيد فيهم دي فيدباك. هنا نقول له مثلا سي اون فيل او كوت ديفوار باغ اكزومبل. دونك فوالا صافي. الا كان عندي دوطر شوا راه كنزيدهم. كيمكن ليا نزيد دوطر امبلاسمون الا بغيت، سينو بحال دابا الخامسه ما عنديش كنخليها خاويه هو لو سيستيم كيفهم اوتوماتيكمون تيحيدها. دونك كندير انغيستري لي موديفيكاسيون اي كونتينيو. دونك فوالا تي افيشي ليا داك السؤال ديال تي افيشي ليا. دونك انا غندير انغيستري باش تخرج. دونك فوالا تي افيشي ليا لا كيسيون ان شوا مولتيبل كو سون لي فيل دو ماروك وعليها 3 بوين. دونك غنزيد دابا اون دوزيام كيسيون اجوتي اون كيسيون. كنجي غندير مثلا دابا اون كيسيون فري او فو اجوتي. دونك غنسميها كيسيون دو فري فو. فوالا. دونك غنقول مثلا تونس est la capitale de la Tunisie. واش فري ولا فو. دونك كنقول له لا نوت ديال هاد لا كيسيون. مثلا غنقول له هاد السؤال هذا راه على جوج النقاط. وكنقول له هنايا واش هاد لا ريبونس تونس اي لا كابيتال دو تونيزي واش فري ولا فو. انا بالنسبه لو كا ديالي سي فري. كيقول لي شنو هو الميساج اللي بغيتي تافيشي ليه في لو كا ديال فري، شنو الميساج اللي بغيتي تافيشي دون لو كا ديال فو. كيمكن لي نخليهم خاويين. كيمكن الاستاذ يدير تصحيح. مثلا الا قال فو نقول له اتونسيون تونس
est bien la capitale de la Tunisie. De la Tunisie. Il a قال vrai, نقول له bravo. Voilà. Donc هنايا كنجي هنايا كنقول enregistrer encore une fois. Donc voilà, à la question الثانية ديالي هي تزادت. Donc هي على جوج النقاط دابا راني وصلت 5 بوان. غنزيد مثلا une autre question. غنزيد مثلا دابا غنزيد réponse courte، يعني جواب مفتوح ولكن محدود، يعني سي une réponse courte. غنقول له مثلا question 3 réponse courte. هاد الاسماء يعني كل استاذ راه تيسمي الاسماء اللي بغا، يعني هي باش هو يعقل عليها. انا سميتهم هكا بالسميه ديال لو تيب. دونك هنايا غنقول له باغ اكزومبل دونك ان اكزومبل ديال لا رام et l'abré. ولا مثلا غنقول له مثلا mais la traduction du mot maison en anglais par exemple en anglais. Donc هذا c'est un cas. هاد مثلا هاد السؤال je vais le noter sur 3 points تا هو، وغنقول له واش سونسيبل à la casse، يعني واش التلميذ خصو فريمون يكتب ماجيسكول اولا مينيسكول يعني بارابور لداك الجواب اللي خصني نعطيه هنا، او لا يعني ما كاينش مشكل. يعني هنايا دون سو كا هادي دون سو كا دونك يا اما نو لا كاس ني با امبورطونت، يعني التلميذ كتب لي داك الجواب ديالو بماجيسكول ولا بمينيسكول ما كاينش مشكل. الا بغيت نحكر معاه حتى في الماجيسكول مينيسكول كنقول وي لا كاس دوا كوريسبوندر. دونك هنا في لو كا ديال يعني جينيرالمون ما نحكرش على سميتو، وغنقول الا التلميذ كتب لي مثلا هوم راه صحيحه. الا كتب لي مثلا شي جواب وحده يعني هذه راه 100%، يعني الا كتب لي هوم راه غياخذ 100% د لا نوت. الا كتب لي يعني شي جواب واحد اخر يعني مثلا ماشي هوم يعني ميزونيت ولا شي كا واحد اخر، يعني راه ما كتكونش الجواب راه يعني راه كنقول مثلا غير 50%. الا ما جاوبنيش هذيك هوم يعني هوم راه 100%، ولكن الا كتب مثلا واحد الكلمه اخرى يعني راه غياخذ غير 50%. هنايا الا كنت شاك بانه التلميذ غيقدر يكتب لي مثلا جوج كلمات، هذيك لا بريدكسيون فيها جوج كلمات ولا هذا، وكنت شاك يعني هنا مثلا كيمكن لي نزيد واحد ليطوال من هنا وايطوال من هنا. كنقول يعني التلميذ يكتب لي اللي كان قبل من هوم ومن بعد هوم ماشي مشكل، انا بالنسبه لي غنحكر على هوم خاصها تكون حاضره في داك الجواب ديال داك التلميذ. الا لاحظتوا هو كاين هنا واحد لانديكاسيون vous devez fournir au moins une réponse possible, les réponses laissées vides ne sont pas utilisées. Le caractère étoile peut être utilisé comme joker pour remplacer n'importe quel caractère. La première réponse correspondante sera utilisée pour déterminer le score et le feedback. Donc هنايا donc ملي كندير له هاد ايطوال مثلا الا درتها غير في الاول كنقول واخا يقول شي كلمه اخرى قبل ولا شي حرف اخر قبل، المهم تكون الجمله اللي كتب التلميذ او الكلمه اللي كتب التلميذ كتسالي بهم. الا درت ليطوال في الاخر يعني كنقول له بانه واخا يكتب ضروري خاصو الجواب ديالو يبدا بهم ويسالي باش ما بغى. الا درتها من القدام من في الاول وفي الاخر دوك تنقول له يبدا باش ما بغى ويسالي ما بغى، المهم لداخل وسط داك لا ريبونس خاصها تكون هوم. وإلا حيدتها يعني كنقول بانه التلميذ ضروري خصو يكتب هوم. دونك فوالا وكندير انغيستري. دونك دابا راني وصلت 8 بوين. دونك غنزيد ان اوتر تيب دو كيستيون. باغ اكزومبل اجوتي اون كيستيون. دونك لا كيستيون اللي غنزيد دابا هي كيما قلنا دونك ديبوزي غليسي سور تكست، يعني غيكون عندي واحد الباراغراف وغنقول للتلاميذ يعني املئ داك الفراغ افيك دو تكست. كاينه من بعد حتى ليكزامبل ديال ليماج عاد لي ماركور ايتترا. دونك اجوتي. دونك غندير كيستيون 4 غليسي ديبوزي. غنجي غنحط واحد التكست ديالي لا كابيتال دو ماروك اي، لا كابيتال de la Tunisie est, la capitale économique de Côte d'Ivoire est, par exemple.
دونك كندير اونتر دو كروشي كنخلي داك البلاصه فين خصو التلميذ يجليسي كنخليها اونتر دوبل كروشي من هاد الجهه ودوبل كروشي من هاد الجهه. انا غنعاود نرجع لهم باش نفسر لكم علاش غيليقوا. دونك من بعد كنجي هنايا خصني ندخل دوك لي مو اللي خص التلاميذ يجليسيو. كنكليكي على هاد ميلونجي باش كل مره يبدل لهم الترتيب ديالهم لو سيستيم. وغندير مثلا غابا تونس حيت هي لا كابيتال ديال تونس، وغندير ابيجان سي لا كابيتال ايكونوميك ديال كوت ديفوار. دونك لو شوا نيميرو 1 غابا 2 3. دونك كنرجع لهنايا وكنكتب ال 1. دونك هنايا باش هذا هو الجواب الصحيح 2 اي 3 هنايا. دونك صافي. دونك ملي كنكمل هادو دونك كنجي كندير انغوجيستر. فوالا دونك زدت لي ريبونس ديالي كاملين. دونك بالنسبه غنزيد ان سول اكزامبل هنا، غنزيد النقطه غنرفعها على 15 مثلا، غنزيد على 15 غندير انغوجيستري. وغادي نزيد اون ديرنيير كيسيون يعني ديال كومبوزيسيون. هانتوما الا لاحظتوا معايا بيرمي اون ريبونس سو فورم دان فيشي او دان تكست اون لين، يعني التلميذ تيكتب يعني يكتب واحد لا ريبونس اوفيرت. دونك هنايا كنجي غنسميها كيسيون 5 réponse ouverte. هنا كنكتب يعني لا كيسيون ديالي مثلا veuillez résumer veuillez donner un résumé de la dernière leçon par exemple. دونك هنا التلميذ يعني غيكتب واحد الفقره ولا غيكتب ان باراغراف ايتترا. دونك هنايا كنجي الحاجه الوحيده اللي خصني نبدل يعني غير لا سيزي ديال باغ لو بارتيسيبون ولا السيزي ديال التكست فاكولتات. يعني هنا خص ضروري تكون هادي. هنا كيمكن ليا نفيكسي له لو نومبر دو لين، يعني السطور شحال خصو ما يفوتش من سطر. مثلا الا بغيتو ما يفوتش 5 سطور، يعني هادي باش مزيانه واني كنتحكم حتى في الجواب ديال التلميذ. فعوض انا محتاج غير 5 سطور هو غيكتب لي 10 سطور. دونك كنليميتي له واش 10 ديال لي لين ولا 5 لين ولا 15، يعني هذا لو ماكسيموم اللي يمكن التلميذ يكتب. مثلا انا غندير دي لين هنايا. كنجي كن صافي وكندير انغوجيستري. دونك فوالا بيان سور هنايا غلطت. دونك كان عليا ندير فيه 5 باش كنكون وصلت لداك لا نوطاسيون ديالي. دونك غندير 5 فوالا ندير اونطري. دونك انا وصلت 15. دونك مزيان. دونك ها لو تيست ديالي راه واجد. دونك فوالا دونك دابا بقى عندي من. دونك ملي كنسالي دونك كيمكن ليا بيان سور كيمكن ليا نبدل الاسئله الترتيب ديالهم، كيمكن ليا نطلع نهبط لا ميم شوز، يعني نبدل يعني بغيت واحد السؤال يجي هو الاخر يجي هو الثاني ايتترا. دونك كنرجع لو تيست ديالي. دونك كيبان ليا دونك لو ريزومي اللي تيبان. دونك غندير بريفيزواليزي. دونك هذا هو الميساج اللي تيبان حتى عند ليتيديون. دونك تينبهو تيقولوا فوالا راه عندك الحق هاد لو تيست غدوزو في 10 دقائق ايتترا. دونك هنا ديماري اون طونطاتيف. دونك كنجي هنايا كيبين ليا الاسئله ديالي. دونك عندي 5 كيستيون تيبين له الكرونومتر هنايا، تيبين له دونك هاد لا كيستيون راه كومبيان دونك الى د نوت. بيان سور مكتبانش له تموديفي لا كيستيون باسكو انا استاذ دونك كتبان ليا. دونك هنايا كيدخل كيل سون لي فيل دو ماروك بارمي لا ليست سي دوسو. دونك هنايا غندير مثلا غندير انا داكار وغندير كازا. دونك باش يبين ليا ليكزومبل ديال الغلط والصحيح غندير باج سويفونت. تونس سي لا كابيتال دو لا تونيزي. دونك غندير فري. دونك هو تيبين ليا فين انا واصل. سويفون. هنا تيقول لي لا تراديكسيون دو مو ميزون اون اونغلي. انا قبيله ما درتش دوك لي زيتوال في الاول وفي الاخر. دونك خصني نكتبها فريمون اكزاكت، غير هو ماجيسكول مينيسكول ماشي مشكل. درت la casse n'est pas importante. Page suivante. Donc هنا كيجيني داك glisser déposer. Donc كيقول لي la capitale du Maroc est. Donc كيمكن ليا ندير خطا. غنقلب هادو ديال تونس مع ديال الكوت ديفوار باش يبين ليا راه غلطين. دونك باج سويفونت. من بعد كيعطيني داك لا كيسيون اللي درت له دو تيب ليبر اوفيرت. Donc on avait donné un résumé de la leçon, donc on va dire un test, etc. Donc bien sûr le système est يصحاش خصو تيدخل الاستاذ باش يكومبليتي. كون درت غير لي 4 كيسيون الاولانيين دونك التلميذ في الاول كيعطيه لو تيست ديالو. دونك تيرميني لو تيست. دونك هنايا دونك تيعطيه فوالا لي كيسيون ديالك لا ريبونس راه كاملين. دونك كندير تو انفويي اي تيرميني. دونك فوالا دونك تيعطيه ديجا لي كيبون دوك الربعه الاولى. دونك تيعطيه التصحيح ديالو.
اللي هي بلورانج ça veut dire que راه النص راه شويه صحيحه شويه غلطه، اللي هي بالخضر راه صحيحه، وكتكون لا كولور روج الا كانت فريمون لا كيسيون كامله راه عنده غلطه. دونك هنا هو تيعطيني داكار راه غلطه، داكار سي لا كابيتال، هذاك لو فيدباك اللي قلت له انايا افيشي، دونك تي افيشي للتلميذ هنايا، و تي افيشي له بيان سور راه كان خصك تختار كازا والرباط. دونك هنايا تونيزي لا كابيتال، دونك فغي تيقول له داك برافو. هنايا هوم دونك تيقول له هي هذيك راه صحيحه. هنايا تي غابا تيقول له راه صحيحه، ولكن ابيجون تونس راه قلبتيهم وتيقول له ها هما لي ريبونس كوريكت. وهنايا بيان سور تي افيشي ليه الاخرى، ولكن هذه خصو تيدخل لو بروف يعني باش يصحح. دونك كندير تيرميني لا ريليكتور ديالي. دونك فوالا، دونك هنايا دونك تيبان لو بروف بيان سور تيبان له التلاميذ اللي هما اللي دوزو لو تيست تيبان لهم بحال هكذا ريزومي دو تونتاتيف بريسيدون. دونك راه تيبان لو ميم ايكرون تقريبا كاين عند لو بروف، يعني باش كيصحح بيان سور لي وكيشوف لي ريزولطا ديال لي تيست ديال التلاميذ ديالو. دونك شكرا. فوالا دونك هذا سي اون فيديو سامبل يعني pour une utilisation vraiment très simple et basique de la partie test. Et on aura, Inch'Allah, après d'autres vidéos qui rentrent beaucoup plus dans le détail de la partie test.